الناس يا جماعة تشتغل دعوة، تخش في البيوت دي مسؤولية في رقابكم، وجزاكم الله خير، والله يثبتنا وإياكم ويوفقنا وإياكم. ناس تخش في البيوت تبلغ توري الدعوة، دعوة الله سبحانه وتعالى تبلغها. الموت جاي يا أمة، القيامة جاية والموت جاي والزمن ماشي. ألحقوا الناس قبل ما يهلكوا. ساويني يا أخ عمره 90 سنة المرأة لما تموت في الاحتضار بدل تقول لا إله إلا الله وتنجو، شغالة يا أهل الله ويا الزرق ناس ود السيد ويا ناس التوم والبانقة وناس النيل الأبيض والحقونا وافزعونا. معقولة؟ معقولة ناس تموت على عقيدة زي دي؟ الناس تلحقهم طوالي، بلاوي دي شغالة. أمس اتصلت بزول قال مرة جاته من أربجي، اتصلت بي قالت لي الذهب راح عليك الله نوم لي بالخير. هو شي راح بيفتحوا ويفكوسوه ولا ينوموا عشان يلقوه. هسه دي يحلوها كيف ذاته؟ في زول بينوم بيلقى له حاجة؟ يا ناس معقولة يا أخي؟ موضوع طويل طويل جدا الناس تواصل فيه.